أهلا وسهلا بكم في بودكاست سيندي. هوني نحكي على أفكار تغيرنا، كتب بتوعينا، وعادات تبنينا. خذ نفس عميق، ركز معايا، وإجا نغوص مع بعضنا في موضوع اليوم بكل صدق وبساطة. موضوع اليوم: كيف تنجح العلاقات؟ كيفاه تنجح العلاقات؟ كيفاه نجم نبنيو علاقة صحية مع الشخص المقابل؟ تعرفوا شنو المشكل في أغلب علاقات اليوم؟ الناس تحب تكون في علاقة قبل ما تتعلم تكون بخير مع روحها. أنا نأمن بحاجة واحدة: العلاقة ما تنجحش بالحظ، تنجح بالوعي. ما تنجمش تحب الناس بطريقة صحية إذا أنت ما تعرفش تحب روحك. يعني قبل ما نقول نحب لازم نسأل: هل أنه أنا نحب روحي بالحق؟ هل أنه أنا متصالح مع روحي؟ على خاطر الحب يبدأ من حب الذات. هوني مانيش نحكيو على الإيغويزم بالطبيعة، مانيش نحكيو على الأنانية، لكن نحكيو على السيلف لوف، نحكيو على حب الذات. فهوني نسأل: هل أنا نحب روحي بالحق ولا نحاول نكمل نقصي بشخص آخر؟ فما برشا منا يدخلوا العلاقة وهما ناقصين، يحاولوا يعوضوا بالنصف الثاني. أما النقص ما يتسدش بشخص، لازم نفهموها الحاجة هذه. النقص يتسد وقت تتصالح مع روحك، وقت تفهم روحك، وقت تحب روحك، وقت تعرف قيمة روحك وتحس أنك بخير مع روحك. بينك وبين روحك تحس اللي أنت لاباس، تحس اللي أنت فرحان مع روحك حتى وأنت وحدك. عندي صاحبتي مرة، صديقتي يعني، تحكي لي على حبيبها. قالت لي: أنا كي نكون وحدي نحس بالوحدة، أما كي نكون معاه نحس بالضياع. يعني لا وحدها ترتاح ولا معاه ترتاح. وهوني المشكل مش في العلاقة، المشكل في العلاقة اللي عندها مع روحها. فكيفاش تنجم ترتاح مع شخص إذا كان هي عندها مشكلة مع روحها، ما ترتاحش مع روحها؟ يعني تحس روحها وحدها وما تحسش روحها فرحانة كي تتواجد مع روحها وحدها، فما تنجمش تكون فرحانة كي تتواجد مع شخص الآخر. صديقتي هذه تحب تكون مقبولة مش محبوبة، تحب ترتاح في عين الآخر وهي ما ترتاحش في عينين روحها. العلاقة ما هيش ميدان تضحية مطلقة. العطاء مهم، أما لازم يكون فيه توازن. ما تعطيش كل شيء في العلاقة. ننصحكم ما تحاولش تعطي كل شيء في العلاقة pour satisfaire الشخص المقابل، يعني باش تفرح الشخص المقابل حتى إذا كان على حساب روحك. ما تكونش أنت فقط تعطي والطرف المقابل ياخذ. خاطر العلاقة الصحية هي ميزان، تكون في توازن، يعني كل مرة كفة تطلع ولا تهبط، أما في النهاية يرجع التوازن. الحقيقة شفت برشا علاقات بين الأزواج أو حتى أصحاب، يعني في بعضهم فيها واحد يعطي أكثر من اللازم، واحد يتلقى أكثر من اللي يعطي. هو الشخص اللي يعطي أكثر من اللازم يحس اللي كي يسكت ويستحمل يحافظ على العلاقة، وفي باله هكيكا يعني قاعد يحافظ على العلاقة، أما في الحقيقة هو قاعد يضيع في روحه بشوية بشوية، قاعد يخسر في صحته نهار بعد نهار. على خاطر أنك تستحمل وتجي على روحك مرة واثنين وثلاثة وترى في المقابل ما يهزش معاك الحمل شوية ولا ما يهزش عليك الحمل، هوني تولي تعيش في توتر مستمر، وهذا يأثر برشا على صحتك. العلاقة ما تتبنيش بالصبر فقط من طرف واحد، تتبني بالصدق والتفاهم بين الطرفين. باش نكونوا واضحين، العلاقة ما هيش علاج. على خاطر برشا ناس مثلا تدخل في العلاقة باش تنسى، باش تهرب، باش تداوي وجيعتها اللي مثلا خرجت بها من علاقة أخرى. أما العلاقة ما تصلحش الكسور القديمة، هذه لازم تذكروها وتحطوها في مخاخكم. بالعكس تكشفها أكثر وأكثر. مثلا شخص عاش علاقة صعيبة، ولا مثلا عاش خيانة في العلاقة اللي هو كان فيها، ولا شعر يعني بالخيانة والخذلان نقولوا احنا. بعد ما يقصها يحاول باش يقول خليني نعمل علاقة جديدة تو في ساعة ننسى، فيدخل في علاقة جديدة بسرعة، يعني ما ياخذش وقت للتشافي
وهذه أكبر غلطة يعملها الشخص في حق روحه، في حق حتى الشخص اللي هو باش يدخل معاه في علاقة، في حق الطرف المقابل. فيدخل في علاقة جديدة في ساعة بسرعة، يعني باش ينسى العلاقة القديمة أو ينسى الجروح القديمة اللي هي عاشها في العلاقة القديمة. لكن أول موقف صغير يشبه الموقف عاشه في الماضي في العلاقة القديمة يرجع يحس نفس الوجيعة، وممكن حتى أقوى. علاش؟ لأنه قلبه مازال مجروح، مازال ما وصلش مرحلة الشفاء، وما خذيش وقت باش يعمل التشافي الذاتي. عمرك ما تنجم تبني حب جديد وانتي مازلت تعاني من حب قديم او مازلت متعلق بحب قديم. لازم تاخو وقتك باش ترتاح، باش تنسى، باش تنظف طاقتك وتنظف ذاكرتك، تحاول باش تنسى الحب القديم اللي هو منجحش اللي انتي عشته. ما تنجمش تبدأ صفحة بيضاء وانتي مخك مازال مليان نقاط سوداء تتفكرها وتحتفظ بها من العلاقة القديمة. نحب نكون واضحة معاكم، الحب وحده في العلاقات ما يكفيش. اللي يخلي العلاقة تنجح هو الاحترام، الوعي والنية باش نتطوروا مع بعضنا، نكونوا على قلب واحد، تكون نيتنا واضحة زوز مع بعضنا. أنا باش نقدموا، أنا باش نوصلوا لأهدافنا مع بعضنا، أنا باش نتطوروا مع بعضنا ونطوروا العلاقة هذية. وكي نحكي على الاحترام أو الحب أو التقدير، ما نحكيش كان على الكلام الحلو، نحكي على التفاصيل الصغيرة، كيفاش تسمع الآخر وقت يحكي، كيف تخليه يحس بالأمان، كيف تتقبل اختلافه بلا ما تجرب أنك تبدل ولا تحكم عليه. خاطر اللي يحبك بالحق ما يخنقكش وما يحاولش يبدلك ولا يحاول باش يحكم عليك، حب يشوفك ديما فرحان قاعد تكبر، حتى لو كان يعني انك تبعد شوية. وانا ديما نقول العلاقة الناجحة ما فيهاش شخص مثالي، فيها زوز اشخاص واعيين، كل واحد فيهم يعرف شنو يحب ويعرف من شنو يخاف ويواجه روحه قبل ما يواجه الآخر. وأحيانا العلاقة الناجحة ما تكونش اللي تستمر، يعني مش كل علاقة استمرت هذا يعني أنها علاقة ناجحة، مش كل علاقة انتهت يعني العلاقة ماهيش ناجحة. يعني أحيانا العلاقة الناجحة ما تكونش اللي تستمر، بل اللي تعلمك، اللي تتعلم منها، يعني تعلمك شكونك انتي، اللي تخليك تواجه ضعفك وتفهم روحك أكثر، اللي فيها تفهم نقاط القوة متاعك ونقاط الضعف متاعك وتخرج منها وانتي أقوى وانتي متعلم حاجة، مش مكسور ومجروح وموجوع. لا، العلاقة الناجحة فعلا تعلمك وتكبرك وتفهمك شكونك انتي وشنو تحب، يعني من خلالها تزيد تفهم روحك أكثر. وفي النهاية الحب مش أنا نكملك، الحب هو أنا نشاركك وأنا كامل بوجودك وبغيابك. الحياة تعلمنا إنه العلاقة مش لازم تكون مثالية باش تكون حقيقية، المهم تكون صادقة، فيها ضحك، فيها دموع، فيها نية طيبة باش نحسوا ببعضنا، مش باش نتملكوا بعضنا، لا باش نحسوا ببعضنا، باش نفرحوا لبعضنا وباش نحزنوا مع بعضنا. لطف عليكم الحزن، ربي بعده علينا وعليكم. وأنا نحب نختم بكلمة صغيرة، قبل ما تطلب من الآخر أنه يحبك تعلم تحب روحك، حب روحك كما تستحق. وقتها الحب اللي باش يجيك ما يكونش صدفة، يكون نتيجة وعي ونضج منك، وقتها يكون حب هادئ وصادق وعميق. إن شاء الله تكون عجبتكم حلقة اليوم وتكون خفيفة على قلوبكم الباهية. كان الكونتينيو هذا عجبكم وتحبوا تكونوا حاضرين لكل بودكاست جديد نهبطوا، ما عليكم كان تشتركوا في القناة وما تنسوش تفعيل زر الجرس. نتلقى في حلقة جديدة إن شاء الله، وشكرا.